اوه، شنو؟ شو جباد؟ وين بيتي؟ لا، صار صناديق ما تموت. وين؟ لا، صار. لا، ما عندي بس هذا، ما عندي diamond. ونبغى مواد اشيائي. شنو نظام هنا؟ الصندوق وراح نروح. اوه، لا لا، فلوس راح. لا، حاول حتى بدون شنطامهن ما diamond وهذني. هذا خذ شي، راح اشيل. والله بدك اشوف هاي جاتي واني بدك تساعدني هاي. بس لا حد يباوع علي، خليني اروح احسن ما حد يباوع علي. حتى الباب الثاني تكسر. ما حد يجي بيتي. روح والله دق الباب على رانيا، بلكي تساعدني. والله كل شي ما عندي. هو اصلا ما حد يجي، خليني من المسبح، ما حد يباوع علي. ابو البيت، ابو البيت، اخاف واحد قاعد يسبح من المسبح. ابو البيت. انت قاعدة تسبح؟ انا راني. البس الملابس. لا لا، ملابسي فوق، ما اريد اسبح. روح روح، بعدين تعال. بيتي اكو عندي بيت diamond، اكو عندي بيت diamond. شو صار؟ مو هاي صار باحة بيت تفلش وال diamond راح، وبعد كل شي ما عندي بس صندوق وسوي نوبادي قاعد الصبح. انت غاد تتذكر قلت عندي diamond، حرامات راحن. كنت تنطر. اخ، بس بعد بيت ثانية حال كبير اكبر من بيتي، كان صغير مات. اقعد، خلينا نقول من فوق. اقعد اقعد. وين اقعد؟ اقعد في الحديقة، في الحديقة. ايه. بس جايك، بس ابدل. خلاص اقعد اقعد. والله هنا والله اني تبللت، خلي شوية يجفن ملابسي. اقعد هنا، يلا جفن. المسبح ايش قد حلو، والله حلو. انا خلقه شوية. جتني ريحة. بلا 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 بلا. هذا كملت. شنو هذا؟ اخذ اكل واروح له، اروح اكل بالحديقة. ملابسي حلوة. يلا خلينا نروح اخذ من المطبخ. وبعد انه حتى اكلي راح. شو ما عندي بس بيت مفلش. تعالوا باعوا بس هذاك البيت. جيتك جيتك. ايه. اقعد اقعد اقعد، تعال. قاعد. تعال اقعد على القنفة يعني. تعال تعال بيتك. بس هو ما وصخ. شنو؟ هو ما وصخ. لا لا، البارحة غسلت قبل يجي الإعصار ونمت. تعال تعال. اخ، بس انا ايش قد كنت اني تتذكرون؟ تعال، اي والله صرت. تعال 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 اقعد هنا. اقول انا حاط بغسل. مو انا متعود كل يوم اغسل. تعال هذا الحمام، تعال. يلا على قفله. اصبر والله شوي هنا. انا خل امسح. والله خل البس ملابسي الجديدة. يلا كمل. ريحتك طيبة. غسلت بالشامبو، كل شامبو هناك كان. ايه غسلت بالصابون. تعال تعال خل نشوف ايش عندك، ايش تحكي. تعال اقعد اقعد هنا على القنفة ولا احب هاي. يا هي. انا احب هاي. ايه. هاي انا البارحة طبيت اغسل. غسلت كملت لبست ملابسي رحت نمت. لما نمت انا شفت الجو حاق، قلت خاف نسيت البطانية. المهم قعدت طلعت فوق بيتي رايح. شو اسمه، وانه بيتي كان خشبي، يعني بيتي الجديد. بعدني ما باني، كنت اجمع بالفلوس من اول ما كملتن صار، لا صار. قد حمامات. يلا هسه تعال تعال. وانا نام نعست. تعال فوق، تعال تعال وياي. لا شو بيتك حلو كبير. لا عادي عادي، تعال هاي غرفتك. حلوة. اي. اقول لك. عاد مو كان بيت جدكم؟ اي كان بيت جدي، وجدي مات الله يرحمه، قال لي. اي اتذكر من هذاك مستر TNT هو كان صديقي من كنت صغير. يلا. واتذكر وها كان كنت انا كنت كل يوم اجي. شوف. لا تفتح الكتر بالك مال ابوي. لا مال اخوك. اي مال اخوي، مال اخوي. بالك تفتح الكنتور. ايه. يلا. يلا bye. يلا bye bye. مع السلامة. دافية واخيرا نمت. اخ جوعان ما عندي اكل. نروح على المكتبة. يلا خلاص والله شوف. هذا اكيد جوعان، خلينا نروح له. صباح الخير. صباح النور. شوف اذا تريد اكلك وبس جوا بالمطبخ. ادلك المطبخ لو تندلي. اندلى مو كان اخوش ما TNT يجيني عليا. يلا. انا ملابسي واخذ مالتي diamond. انا اخذ مالتي مال diamond على مالتي. هذا اكلي بالله كيكه. يلا خلينا نروح الدوام. اخذ مالتي مال. تاخذ بالله شويه، انا جوعان. اخذ بالله شويه. رانيا. انا راح اطلع ادور شغل، بلكي تلقالي اجمع فلوس. ليش طبيت؟ يلا عادي روح روح. ايه راح ادور شغل. انا همي خليني اروح ادخل البوب الشغل مالتي. يا اخي تبقى بالبيت همين اكو تلفزيون واكو واكو تلفون. راح المدرسة عشان الطلاب. واصخ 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 شنو؟ انا مو واصخ ترى، واصخ واصخ واصخ. انا قاعد يصيح واصخ واصخ واصخ. قاعد يعيبون علي. شنو؟ قاعد يعيبون علي. سيدي هذاك سيدي موجود واحد هناك يصيح، انا ما ادري. يلا عفو عادي عادي هسه. يعيبون علي. اوه هذا سمعت صوت هذا شو اسمه مستر TNT. هذا مو اسمه مار، اسمه مار. تعال مار مار مار. مار. وين هو؟ انا من المستشفى. تعال تعال. المستشفى مع صديقي مع TNT. اي وينك؟ هذا انا، هذا. وينك؟ انا وراك. يقولوا لي شرطة، يقولوا لي شو اسمه اكو طلاب يضحكون عليك. ايه هسه رايح اقتلهم. شوف تعال وراي قبل لا اقتلهم، تعال. تعال تعال وراي تعال. قلت لهم اليوم راح اخذ اجازة. على مودك. خطية انا اخذت اجازة على مودي. لان انا راح ادفع شو اسمه ادفع 25 انا غبت. لا عشان طلعوا فيني. لا لا بعد اخذت ما يصير. بابا وراك تعال. اقش لعد زين ما TNT وين راح؟ شو ما قاعد اشوفه. راح للشغل. قاعد يكذب عليك. مو لان هو دز رسالة قال لي هو مسافر. يلا عادي خليه. تعال تعال وراي. تعال تعال كنتور وشوف شو عندك. صدق؟ اي. واغسل جوا وتريد تغسل بالمسبح عادي. هذا كله بيتك صار مثل بيتك، بس مو تبوق مني شي ترى طاردك. خلص الباب قاعد يبدل. يلا خلينا نقعد هنا. يلا كملت. اوه شكلك حلو، تعال وراي، تعال خلينا بس ما مبينة لان لبسي اسود، ما مبينة. تعال وراي تعال. اريد اكتب مين؟ تكتب؟ اريد اكتب مالتي انتي عليك. يعني شيء اكتب لانتي. ها مين اكتب له؟ منو؟ لك مال TNT، خل اكتب له، خل احكي لكم. لك مال TNT هاي رانيا ساعدتني، فد الله عليك ساعدها. ما اعرف. كملت؟ ايه. عمود اوديك على هذول. هلا سقطها. يلا. اقول لك والله شو، تعال اريد اشوف هالغرفة شنو، ما شوفني اياها. يا هي هاي ما شايفها. هاي برا الجهة الثانية. ايش قول حديقة. ما شاء الله عندكم حديقة خلفية أمامية حلوة. لا لا توقعين هاي ساديها. هو انا سديتها عم ما حد يوقع. تعال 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 وراي. ايه. انا اروح اجيب لك شغل همين، تروح تداوم بالمدرسة وخلي لك اصدقاء. يلا تعال. بس انا مخلص كلية. ولا حدفع فلوس عليك. بس انا مخلص كلية. ها؟ ايه عادي. بس ما يخلوني اشتغل. قالوا مفصول واني ما يعني قالوا مفصول من المدرسة ولازم ارجع من الاول. لا ما مفصول. من الكلية سادس. لا ما مفصول. هو انا كملتها. لا عشان انا عرفت على ما TNT. هو احنا كنا من صف الاول ابتدائي لحد ما تخرجنا، لحد هسه نعرف واحد الثاني. شوف راح اشتغل استاذ. يا هو اللي يعيب عليك. فيهم ما راح اشتغل استاذ، راح اقتله. بس راح فوق بالك. يلا بس انا بس عود ترجع من وقت. قالوا بالستة المغرب ترجع. بس هم طلعوا يرجعون بالأربعة. بالستة لازم، لأن لازم. تعال لك، ليش طيب؟ طش طش، أنا أستاذ الجديد. طش طش، استدعاء ولي أمرك. يلا ما جاي يصيح أبوك. شباك خافت من عنده. اروح المركز يلا. يلا سيدي يا طلاب. سيدي قال يلا هاي صبوره. قالوا شو اسمه هذا. يلا خلاص الدوام، خل امسح. يلا للبيوت. يلا خل نطلع. كملت انا اروح. اي هذا يلا خلنا نروح. ها استاذ شو تدش ابني وقح؟ اي ابنك كان يعيب علي واذا عادها راح ينفصل. لا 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 استاذ بعد ما يعيدها. يلا هالمرة على مودك، اذا عادها راح ينفصل. يلا خلينا نروح على الجنوب. يلا استاذ لك هني بعد والله تعيدها موتك. طيب محتاجين شيء. يلا خلوه اروح بالله. سيدي محتاجين شيء؟ لا سيدي لا سيدي كل شيء ما نحتاج. يلا خلينا شوفوا دبالكم على هذا تعرفوه. اي نعرفه سيدي نعرفه. بعمرك سيدي. خلنا نروح. شنو طيب مالته بعدين احط اغراضه. ليش ما يسدون هنا؟ شلون الطلاب واقعين؟ اخ حمار. ما رجع. ما جاب وياه تليفون، عود اعطيه تليفون على مود يخابر. يلا والله شلون راح اروح على المنتزه؟ اقول لكم والله ما شفتوا انا راحت للبيت. خل احلها. يلا خلينا نقعد هنا بالحديقة ما دام الجو حلو حيل. الجو حلو. خل اعيط طلبتك تسمعني. انا تعالي بالبيت تعال. راح اروح للمنتزه تجين؟ روح انا تعبان تعبان. ايه يلا خلينا نسبح. يلا خلينا نمشي. ويا شنو هاي البناية؟ اول ما يشوفوني كل البنات شايفوني. اقول لك ترى هاي مو بنايتنا، بناية سيدة رانيا. شنو؟ بناية سيدة رانيا. لا عشان سمعت هاي بنات مال TNT شو يقولوا لي؟ لا نص مال TNT ونص مال رانيا. ايه. وشنو هالطيارات؟ هاي الطيارات مال TNT، والطيارات الثانية قالت رانيا هاي ما نستخدمها. بس هي يعني رانيا بنت هاي شو اسمه؟ ما diamond؟ لا. رانيا بنت هاي. خلاص عدلها بالله ما صديقي يقتل TNT. هاي عليه. قالت بالكم عليه لا خلي كلكم خلوه يطوب ولا ولا كله خير رانيا. هي رانيا قالت TNT واتفقت وياه وهو TNT قبل. شنو هاي؟ شنو هاي؟ هاي خاف تجي ساعة تفوت، خاف شايلين سلاح يلزموهم. إذا يعني شايل، وإذا لزق ضال يعني شايل. ها هاي شباب بس والله حلو. شباب لا حد يباوع علي. هاي ما تفقدت الحياة العظمية. تفضل تفضل اطلع. خلنا نطلب انطلاق. سيد اليوم شنو هاي ما TNT اشتغلوا عليها. سيد قال اليوم يلا bye bye، عبالي اقول لك شيء. يلا لا والله حلو المنتزه. والله نسيت اقول لك. اول ما اروح له اروح على مستر TNT. ما انا اقول لك شيء فرحه. والله صدق قد ما شايف ما TNT صار لي كوما. يلا انا سمعت صوت علي يجي. الو ها تعال تعال انا يم المستشفى. فرحة ماكو شي يفرحني. أني أبيض ما TNT أم الحصان. والله يا حصان لو تدري كان تخبلت. شباب راح اقول لكم. ليش تبكي؟ سمعتك قاعد تبكي. ما اقدر اقول، حزين. انت وين؟ انا يم هذا بنك. يا تعال. سيدة رانيا تفضلي الى البنك. لا ما اريد ما اريد. ايش بك تبكي؟ سيدة رانيا تريدين تفضلي تفضلي. رانيا عقد شيء محزن. شنو هو؟ صديقي مال TNT مات. اوه الله يرحمه. مات. اني راح انتحر وياه. لا لا تعال. لا تعال تعال ما يصير. تعال. مات مات. اوف هو مات. ايش يسوي؟ الله يجيبك بالنار. قال صديقي انا ما راح اروح، راح اغرق نفسي. تعال. ما اجي راح انتحر. لا تعال. بس طبعا شباب، طبعا لا تسوون هاي ما انتحر من صدق، هاي طبعا بس بالفيديو، لا تسووها من صدق. راح انتحر. ما TNT سبعة ما شنو شو تقولون؟ طش طش طش، والله هنا موتكم، والله لا تغلطون علي، غلط عن نسواكم. شنو يغلطون عليه؟ كلاب تبزيزية. راح اعلقوهم هنا. احنا مو قلنا ايه هذا شلون يغلطون والله بعد تعيدوها. اخ ما كل الوان انتحر حرام. إيه ما راح انتحر، ما راح انتحر. تعال تعال اقول لك، بس شلون؟ تعال وراي. شنو؟ دقيقة ناخذ هذا. خل البزيد اغطي وجهي لان قاعد دابس يقول هاد جاهل يبكي. غطيت راسي بيه. ليش؟ لأن أنا قلت تعال والله يذبح بالنار. طبعا شباب ليش تعال تعال. أنا ما راح انتحر بس ما اقدر. تعال يلا تعال. تعال وراي. والله شاطعة هنا وصلنا لنهاية المقطع. لا تنسوا لايك واشتراك في القناة حتى يوصل لكم كل ما هو جديد. مات مات. يلا مع السلامة.